يتحفظون عليهم. وينهم؟ كاميرات المستشفى ليش مغيبه؟ تدري الساعة 3 عندنا بالمانيا اجاني الفيديو وجتنا الرسالة. اجاني الفيديو وجتنا الرسالة، يعني بالعراق بال4. ايه. وتحت شنو هاي؟ هم داقين عليه، ما يعني ما مجاوبهم اني. الله يخليك جاوبنا استاذ صباح. غير هذا ماكو. فتحت الو، قال همزين جاوبتني، افتح كاميرا. شنو افتح كاميرا؟ قلت له عمي قول، قال جريمة. افتح كاميرا. فتحت الكاميرا، امانه الله هاي للتاريخ. المرة مشيوله الثوب مالتها لحد بطنها، فوق بطنها. شفت الشيء ما شايفه بشر. يعني حتى الضباع من تنهش البشر ما تسوي بيه هيك. ما تسوي بيه هيك. زين؟ قلت له شنو؟ سولف لي ولا القصة كلها، قلت له مو الاجراءات اللي عندكم شنو؟ قال احنا التقرير هذا انكتب جريمة وتمثيل بالجثه. ثاني يوم معتقلين موجودين ومشققين التقرير وجايبين اطباء مسوين تقرير ومعتقلين كل الموجودين 16 واحد. بلي. زين؟ ومفتش ومخلين مراقبة على المستشفى. انت قولي لي الجثة هسه وين اختفت؟ صار يومين اختفت الجثة. زين. اختفت الجثة، واني قبل اسبوع يجوز انت ما سمعتيني، حشمت ناس حتى من الناصريه ركبوا سياراتهم وراحوا للمستشفى، ما قدروا يطلعونها. زين؟ زين. وهسه اول البارحة قالوا لي اختفت، ما لقيناها. وجاني باص قالوا اختفت. زين. اذا الجريمة هي واضحة، وانت تعرفين محاميه، وينك مكتوب بالتحقيق او بالتقرير الطبي المجنى عليها، وعلى اي اساس انت تكتب، على اي اساس تكتب انت بالتقرير انه اعضاء التناسلية ما بيها شيء وما حد لازمها؟ ويش صاير هاي؟ شنو ليش؟ هو مجرد النظر على الجثة، الدم اللي كان ما بين افخاذ الضحية واللي كان بغزاره ويابس ومتفتت، هذا منين اجى؟ لا تقول لي انه من قطعت ايديها، لان تقطيع الايد هذا جاي بعد موتها، الجروح غير حيوية، احنا الجروح من تصير اذا تقطع اثناء الحياة، اثناء ما هي عايشه، الجروح راح تنزف دم وراح يتجمد عليها الدم، واحتمال حتى يعني يسد، بس ما الجروح بهالنظافه هذه ومفتوح والعظم صاير لونه شاحب، يعني انا اسفه ما اقدر، يمكن الناس اكو ناس يعني تلعب نفسهم او فد شي، يعني هاي الامور. بالمناسبة سكينة مالك صابع، بالمناسبة لا موس تشريح. إيه؟ لا يابا، اي موس هذا؟ هذا موس مال نينجا. لا، سكينة مالك صابع، تعرفين سكينة القصاب.